صباح الخير. J'aimerais bien vous parler du nettoyage du visage الغسيل. كلشي كيعرف يغسل وجهه، ولكن واش كنعرفوا نغسلوه مزيان ولا لا؟ نغسلوه مزيان ماشي هي نغسلوه بزاف، نغسلوه مزيان هي نغسلوه juste ce qu'il faut et c'est-à-dire avec un gel ولا un produit de toilette يتغسل جوج نوبات في النهار، في الصباح وفي الليل. في وسط النهار الا بغينا نغسلوا وجهنا راه غير بالماء كافي، ما كاينلاش نبقاو ولا غريس بداك لي برودوي دو نيتواياج باسكو لا بو كتولي ناشفه، كتولي حساسه، كتولي كتقشر اي سي تو. زعما elle n'est pas forcément plus propre الا غسلناها بزاف. Donc في الصباح وفي الليل c'est largement suffisant comme on a dit. Après avec quoi laver le visage باش غادي نغسلوه؟ كل واحد وفاش كيرتاح. Il y a des gens qui aiment الصابون لو بان ديرماتولوجيك كيرتاحوا فيه. انا بيرسونيلمون سي ديك لا نوسيون دو بان ديرماتولوجيك ما كنرتاحلهاش بزاف، حيت كتجيني تنعيفها، تجيني مسخه، تتلوى عليها الشعر، تولي فيه واحد النقيطات كحل، لا تجيني بحال لي مسخه. مي بون ابري دي جون اللي كيعرفوا يحافظوا عليها وكيديروها في البويطه ديالها وكتبقى ديما نقيه وديما مقاده. دونك وي بوركوا با لو بان ديرماتولوجيك حتى هو مزيان، علاش لا؟ Et puis l'avantage de le pain dermatologique c'est que le prix de l'eau en général تكون ناقص شويه على le reste, donc pourquoi pas. Sinon il y a les gels, soit un gel sur gras, soit un lait dermonettoyant, soit une mousse. Il y a plusieurs textures, كل واحد وفاش كيرتاح، ماشي وحده احسن من الاخرى. En tout cas, ce que je peux vous dire, c'est que بحال دابا داك لي dermonettoyants ils conviennent la peau اللي كتكون ناشفه بزاف وكنحسوا بها كتقشر ويابسه وداكشي. من الاحسن ما نديروا لها شي حاجه اللي كترغوي، كنديروا ان لي dermonettoyant ولا une crème lavante. Alors le lait dermonettoyant واخا مكتوبه فيه sans rinçage، راه on n'est pas obligé de ne pas rincer. Rien ne nous oblige à ne pas rincer. Et d'ailleurs انا personnellement je préfère rincer. كنفزقوا الوجه بالماء، كنديروا نقيطه في اليد on masse un tout petit peu وكنشللوه بالماء. علاش جو بريفير رانسي لو لي dermonettoyant؟ لان داك لو لي dermonettoyant جينا نمسحوه بالقطن، مسحناه بشويه، غادي نخليو دي بارتيكول دو ماكياج، غنخليو شويه ديال الغبره، غادي نخليو شويه ديال لي توكسين، باسكو القطن ما غاديش يهزهم غير ان افلورون. دونك حنا ما نظفناش الوجه مزيان. وإلا حكينا مزيان باش نهزو هذوك لي بارتيكول مزيان، كنوليو on a irrité la peau et on l'a agressé وتقدر تولي حمراء، تقدر تولي كتقشر، غنوليو تكرفسنا على لا بو. سي بور سا كو moi je préfère ديك لا تيكستور elle est très bien, elle est très agréable، ولكن نشللوها بالماء، ما نعكزوش على الماء، راه دونك اللي كان ما فيه غير النفع. لي كريم لافونت هما ال سو رانس دون تو لي كا، ما كيرغوش ولكن كيتشللوا بالماء. اي سوفون لي جون تيقول لك وي درتها وخلات لي وجهي مدسم، راه جوستومون ديك خلات الوجه مدسم هي اللي كنقلبوا عليها، سورتو في لي بو اللي كيكونوا اغريسي، اللي كيكونوا كيديروا دي تريتمون اللي قاصحين، اللي كيكونوا كيديروا لي برودوي اللي كينشفوا ولا اللي عنده لا بو ناشفه من عند الله. دونك داك لو فيلم غرا اللي كيبقى il est souhaité justement pour protéger la peau بحال اللي كنعوضوا به لو فيلم اللي ما عندهاش. Sinon il y a la mousse, les mousses, les textures mousseuses انا عزاز عليا هادو. la mousse parce que on appuie على لو je sais pas comment ça s'appelle، المهم هذاك اللي كيتكيو عليه الفوق كتخرج لا بو، كتخرج بيتو لا بو صافي تلفت، سمحوا لي. دونك منين كنتكيو على هذاك لو تروك اللي الفوق كتخرج لينا الرغوه، دونبلي كتخرج لينا في اليد. هذيك الرغوه كندوزوها بشويه على الوجه وكتغسل. هادي ال كونفيان ا تو الموند، كلشي كتجي معاه، واللي عزيز عليه الرغوه، اللي ما عزيزاش عليه، كلشي كتجي معاه باسكو كتخلي لا بو دوس، ما كتنشفش اي اون ميم طون ما كتبقاش لا بو مدسمه. دونك سي اون تيكستور كي تري تري اغريابل. زعما moi je vous dis personnellement j'ai une petite préférence pour les mousses. L'inconvénient c'est que c'est un peu plus cher pour le budget, des fois تيجيو قاصحين، ما كيلائموش toutes les bourses, mais elles sont très très agréables. Sinon qu'est-ce qu'il y a? Il y a les gels classiques moussants, soit غادي نلقاو sur gras, soit غنلقاو شويه asséchant. Bref, كل واحد وفاش كيرتاح، ça dépend على لا بو علاش دايرينو، واش كاين الحبوب واش ما كاينش، واش لا بو حساسه واش لا بو ناشفه. Bref, ça c'est une autre rubrique, c'est une autre paire de manches. خلينا دابا غير مع لو جيل. داك لو جيل ما نديروش منه بزاف سي فو بلي، باسكو اون جينيرال كنلقى دي جون اللي كيقول لك انا تقضى لي لو جيل ديالي على شهر. راه ما يمكنش ان جيل يتقضى على شهر الا ما كناش كنديروا لا كونتيتي كثيره بزاف، راه غير شويه نقيطه سي لارجومون سوفيزون، باسكو تيرغوي بزاف. الا ولينا كنديروا لو برودوي اكثر من جد راه غير لا بو اون ليريت ولو برودوي كيضيع وصافي. دونك سا سير ابسوليومون ريان، راه غير نقيطه شويه قد هكا largement suffisant. C'est-à-dire قرعه ديال لو جيل نيتوايور راه خصها تبقى عندنا
شهور ولا 4 شهور تنساوها ما خصهاش تسالى دغيا. Voilà, sinon le gommage. Alors le gommage, oui et non. Il y a des gens qui يجي معاهم, il y a des gens اللي ما كيجيش معاهم. Gommer pour gommer ما كاينلاش. Gommer une peau اللي هي ديجا ناشفه وهي كتقشر علاش غنمشيو حنا نزيدو نقشروها بلو gommage راه كتقشر من عند الله ça sert à rien. Moi je suis pas d'accord. Par contre une peau اللي كتكون مزيته فيها بزاف ديال لي بوين نوار là oui on peut gommer ou le gommage انا il me semble maximum 2 fois par semaine. Il a quand la peau très grasse مزيته بزاف و الا كانت لا بو نورمال شويه مره في 10 ايام مره في 15 يوم c'est largement suffisant. Et puis le gommage راه ديجا هو il est exfoliant ديجا هو تيكون حرش ما كاينلاش نبقاو نحكوا حك الا غير غادي نحكوا دوك لي ميكروبي غنحكوهم بزاف غنحكوا بالكيس راه هي ما كاينلاش نمشيو نشريوه بزباله ديال الفلوس ونبقاو نحكوا فيه بحال الكيس دونك غير بشويه doucement donc dès que les microbies راه كيحيدوا automatiquement ديك لا كو سوبرفيسيال كامله. Et puis les brosses. Alors داك les brosses de nettoyage ما نبغيش نطول عليهم الهضره بزاف حيت انا ما متفقاش معاهم كيجيوني ما تيصلحوا حتى شي حاجه. هذيك لا بروس elle fait juste irriter la peau. Je préfère نغسل وجهي بيدي et c'est tout. La brosse c'est un accessoire, c'est un gadget. Des fois اللي كيعجبني يكون عندنا في لا salle de bain mais honnêtement concernant l'utilité diallo moi je la vois pas du tout. Voilà, une bonne journée.